انتهى الكلاسيكو الارض، الكلاسيكو العالم. ماشي غير جاو وسموه كلاسيكو العالم، افضل كلاسيكو في العالم هو الكلاسيكو الاسباني. كاس السوبر يفوز به نادي برشلونه. اول اهداف اللي سجلوهم في المباريات، الاهداف شوف باش تعرف المستوى اللي كانت عليه المباراه، مستوى خرافي. رافينيا كيسجل الهدف الاول، كيعاود يسجل فينيسيوس، كيعاود يسجل ليفاندوفسكي، كيعاود يسجل غارسيا، كيعاود يسجل رافينيا. واش عرفتوا هذه المتعة ولا ما عرفتوش؟ واش شاهدتوا المباراة ولا ما شفتوهاش؟ نقينا عويناتنا بال football الجميل. ماشي غير جا نقول هذا كلاسيكو ديال العالم وكلاسيكو الارض. تبارك الله ما شاء الله، level عالي وعالي جدا للطرفين. ومبروك لجميع عشاق كرة القدم بهذه المتعة الكروية. ما أسعدنا بهاد القطبين الإسبانيين، رائعين بكل صراحة.